هلو يا حلوين، يا رب تكونوا كويسين وبألف خير وصحة وسعادة، ويومكم يا رب يكون أحلى الأيام النهاردة إن شاء الله. طبعا عشان شفتوني، وطبعا لأن الفيديو ده طلب مني كتير قوي يا جماعة، وأنا والله متحمسة حماسي مليون لفيديو النهاردة، لأنه مش بس الطلب مني من الناس اللي نورتني جديد، هو الطلب مني من صحابي، من قرايبي، من جيراني، من كل الناس حرفيا طلبوا مني الفيديو ده. وإن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله النهاردة أنا قررت إن أنا أعمله لكم، ويا رب فيكم كلكم، يا رب كلكم تبقوا احلى بنات في الدنيا كلها. شكرا لكم يا جماعه على وقفتكم جنبي، على المشاهدات، على الاشتراكات، على اللايكات، وعلى كل الناس اللي طلبت مني حاجات في الكومنتات برضو بتشجعوني وبتدوا لي افكار حلوه والله بجد. نورتوني الناس الجديده، نورتوني والله العظيم، وانتوا اخواتي وفوق راسي، واتمنى افيد كل بنت منكم، وان شاء الله يا رب اشوفكم كلكم احلى بنات في الدنيا كلها، لان انتوا احلى بنات كده كده والله، بس انا بزود بحط التاتش بتاعي شويه. طيب، فيديو النهارده يا جماعه نص مشاكل الدنيا كلها، المشكلتين دول: يا واحده عاوزه تتخن، يا واحده عاوزه تخس. وانا بالنسبه لي انا كدنيا شايفه ان حوار ان انت تتخني سهل قوي، والله سهل قوي، انما حوار ان انت تفقدي وزن او تخسي، انا بشوف ان الحوار الخسان ده صعب قوي، لان انت وانت بتتخني على الاقل بتاكلي اللي انت عاوزاه، لكن وانت بتخسي انا بحكي لكم يا جماعه تجربتي انا، لكن وانت بتخسي بيبقى نفسك رايحه لحاجات كده، وانت مش قادره ان انت تسيطري على نفسك. محشي مثلا، اكلات كتير قوي انت بتحبيها ومحرومه منها، لكن وانت بتتخني بتدوسي في اي حاجه قدامك يعني مسموح لك تاكلي من اي حاجه. انا بحكي لكم تجربتي، انا مش دكتوره، انا بحكي لكم تجارب انا مريت بيها وعشت بيها، ودي خبرتي في حياتي، دي الخبره اللي عندي حاليا. يمكن انت تشوفي فيديو الدكتوره تقول لك حاجات علميه جدا جدا وصح جدا قوي، بس انا بقول لك حاجات هتفيدك اكتر، لان اسال مجرب وما تسالش طبيب. انا بالنسبه لي المثل ده صح جدا جدا. طيب يا جماعه، الناس اللي عاوزه، انا ماليش دعوه بالناس اللي عاوزه تخس، انتوا مشكلتكم مشكله تانية. انا ما جربتش في حياتي اخس غير مره واحده، وللاسف انا ما قدرتش ان انا اعمل ده بامانه يعني، لان انا ما قدرتش اتحكم في نفسي بصراحه. انا من الناس اللي بتحب الاكل قوي، يعني انا تقريبا بحب اكل يعني وانا زعلانه اصلا باكل، فانا من الناس اللي ما تنفعش ان هي تخس. انا وزني اصلا الحمد لله مش بيزيد بسرعه، يعني انا اما بثبت مثلا على وزن معين، انا ما اعرفش انا حاليا كام، بس انا لما بثبت على رقم معين بفضل عليه مده معينه. كنت ثابته في يوم من الايام على رقم، وكنت حابه ان انا اتخن، وطبعا جربت حاجات، بس كل اللي انا جربتهم الحمد لله ما كانش في حاجه فيها حاجه مش كويسه، الحمد لله مفيش اي حاجه ضرتني، لان انا مش هضر نفسي، يعني مش عشان اصلح حاجه هبوظ حاجه، ومش عشان ارضي نفسي هجيب لي نفسي امراض. ربنا يعافينا يا رب كلنا من الامراض. مش عشان اصلح جسمي واظبط جسمي واظبط شكلي هضر نفسي، لا لا، يبقى خلاص سيب نفسي كده. لو في حاجه فيها ضرر يبقى سيب نفسي بقى، ومش مهم ان انا اتخن دلوقتي خلاص. بفضل الله يا جماعه انا جربت حاجه، وهي حاجه كويسه يعني نفعت معايا، جايز تنفع مع غيري، جايز ما تنفعش. هي اجسام، وانا ممكن الحمد لله يكون مش عندي مشكله في نقطه معينه، تكون عندك انت مشكله، انت لازم تعالج جوه الاول، تعالج اللي جوه، تروح الدكتور يشوف ايه اللي عندك من جوه، وبعد كده انت تاخدي علاجك. والعلاج يا جماعه مش كافي، العلاج مش كافي. اي حد يقولك انت تاخدي العلاج ده وهتتخني، مستحيل. لازم تاكلي كويس، تشربي كويس، تشربي حاجات برضو بتزود، شوكولاته مثلا، تاكلي شوكولاته،
مشروبات بتبقى في الصيدليات اللي هي الكاكاو والحاجات الشوكولاته دي. لازم يا جماعه تبقي. فوالله يا جماعه العلاج مش كفايه. لو انت واحده ما بتحبيش الاكل مش هيبقى وزنك مثالي، مش هيبقى وزنك طبيعي. بقى يا جماعه يا سلام يا شطوطه. بقى يا جماعه يا سلام لو انت اكلتي واخدتي علاجك ورحتي جيم، والله توصلي لجسم زايد مظبوط ومشدود وتحفه ومش احسن منه. مش هقولكوا بقى لا جورجينا ولا ياسمين صبري، هتبقى اجمل منهم اقسم بالله. ناس كتير بتبعت لي يا جماعه، افتكرت حاجه عايزه اقول لكم عليها. ناس كتير بتبعت لي بتقول لي انت بترغي قوي في اول الفيديو. انا يا جماعه اقسم بالله اقصر واحده بتعمل فيديوهات. انا الفيديوهات بتاعتي اكتر فيديو عندي على الاكونت تقريبا ربع ساعه، ما عنديش فيديو ساعه خالص. ده انا نفسي اعمل فيديو ساعه عشان المشاهدات مش عارفه. تخيلوا بقى، انا بقيت يا جماعه والله بطلع افضفض معاكم واحكي كأن انا قاعده، انا الحمد لله قاعده في بيتي، بس انا بحكي كأن انتوا قاعدين قصادي والله. هنرجع لموضوعنا عشان ما حدش يكتب لي كومنت. عموما انا الكومنتات ما بتاثرش معايا نهائي، لان انا عارفه انا طول ما انا هيتكتب لي كومنتات مش كويسه يبقى انا كده حد ناجح. والله الكومنتات دي يا جماعه انا الشخص مستحيل الكلام يأثر فيه بجد. انا اصلا واحده ما بتتأثرش بسهوله. انا الحمد لله الحمد لله الحمد لله انا عارفه قيمه نفسي وعارفه مقدار نفسي، وان الكلام ده معنى ان انت واحد بتتكلم على دي وشاغل بالك بدي يبقى هي شخص ناجح ومأثر فيك، بس انت مش قادر تبين ده. فانا الحمد لله الحمد لله الحمد لله مستمره معاكم، وهفضل اشجع وادعم اخواتي وافيدكم بكل حاجه عندي، بكل ما هو جديد ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله كل البنات اللي عندي انتوا جيش ليا بجد، وان شاء الله تبقوا احلى البنات. والناس اللي جولي جديد نورتوني يا جماعه والله، وانتوا فوق راسي. هنرجع لموضوع حوار ان انتوا تخسوا، انا ماليش دعوه بيه. انا النهارده مع الناس اللي عايزين يبقوا مقلبصين. بالمناسبه يا جماعه ناس كتير بتبعت لي وبتقول لي وشك مقلبص ما شاء الله. والله يا جماعه انا دي طبيعه وشي، دي طبيعه وشي. انا لو الحمد لله انا كان نفسي ازيد قوي، بس انا زدت، انا جسمي زاد، بس انا وشي كان رفيع عن كده. بس انا وانا صغيره كان وشي مقلبص برضو كده بنفس الطريقه الحمد لله. فهي دي طبيعه وشي. لو انت طبيعه وشك اللي هو الوش المحندق الصغير ده، حتى لو وزنك زاد جسمك زاد وشك مش هيزيد. بس انا برضو في ناس طبعا اللي هي بتبقى رفيعه قوي دي لو برضو وشها بيزيد. وعايزه اقولك على حاجه برضو، ان انت لما بتزيدي اول حاجه بيزيد وشك. فهو اصلا ان شاء الله باذن الله الناس اللي وشها بيزيد لو اخذت العلاج اللي اقول لها عليه ده هتزيد ان شاء الله يا جماعه. كلكم تبقوا مقلبظين ومبقلظين وامارات واحلى مني مليون مره. عايزه اقول لكم على حاجه تانية يا جماعه. العلاج ده ممكن ما يجيبش حاجه، ما يجيبش نتيجه مع حد، وممكن يجيب نتيجه مع حد. انا بحكي لكم تجربتي انا جايبه لكم النهارده يا جماعه قنبله. والعلاج ده يا جماعه عشان انا ما بحبش اقول لحد حاجه ممكن يا الله اكبر بعد الشر عنه تسبب له اي حاجه. فانا لا، ما اقدرش بصراحه، ما اقدرش خالص. جايبه لكم النهارده يا جماعه علاج، وهو انا في حاجات كتير والله العظيم بعد ما بشوف الفيديو ده بفتكر ان انا ازاي ما قلتلكوش عليه. فادعوا لي النهارده ان انا ما انساش اي حاجه. العلاج يا جماعه اكل، لازم تاكلي كويس جدا. ما بتفطريش، انا ما بفطرش، ما بحبش افطر. اتغدي كويس، كلي رز كتير، بالليل كلي اكل كتير، اطلبي حاجه من بره، كلي شاورما، كلي كريبات، اشربي بيبسي، حاجات كتير بقى كده لازم هو في احلى من الاكل يا جماعه؟ يعني انا شايفه ان الناس اللي بتيجي تخس بتمتنع عن الاكل، دي حاجه صعبه قوي. لكن انتوا انا بقول لكم كلوا، يعني انا بقى مفيش حاجه اجمل من كده والله.
انا محتاجه ان انتوا بس مع العلاج ده تاكلوا، والعلاج ده بينيمكم، يعني هتاكلي من هنا وهتنامي من هنا. بالمناسبه يا جماعه، هو ناس كتير اتكلمت عنه على فكره، مش انا بس انا بما ان الطلب مني فانا لازم اطلع اقول لكم تجربتي مع ده كذا يا جماعه. انا عارفه والله في ناس كتير قوي بتثق فيا، وطبعا والله يا جماعه انتم منوريني والله بجد، انا بحبكم واحد واحد. النهارده يا جماعه بكلمكم عن الترايكاتين. الترايكاتين يا جماعه المعكوس برضو في الفيديو. الترايكاتين يا جماعه هو يقال ان هو فاتح شهيه، يقال ان هو فاتح شهيه، ولكن هو للحساسيه والالتهابات الجهاز التنفسي وحاجات غير كده كتير. دلوقتي هقرأ لكم كل حاجه. يقال، بعيد كلامي تاني، ان هو للحساسيه وللالتهابات وللكلام ده كله. انا جبته عن تجربه ناس برضو صحابي، قالوا ان هو فاتح شهيه وقالوا ان هو بينيم، وانا تجربتي معاه والله يا جماعه فاتح شهيه جدا جدا جدا. انا كنت باكل اضعاف ما كنت باكل، وحوار النوم ده وبينيم قوي. يعني انت لو انت واحده بتسوقي، لو انت واحده داخله على يعني داخله على جواز، حامل، الكلام ده كله ممنوع يا جماعه تاخديه. ما تلبسنيش في مصيبه. لو انت مثلا ما شاء الله ما شاء الله بنت زيي والحمد لله، مش يعني ما عندكيش مشكله في جسمك، تقدري ان انت تستخدميه. وبرده انصحك تشوفي دكتور، لو انت متابعه مع دكتور تبعتي الدكتور على النت يشوف تقدري تستخدميه ولا لا، على حسب يا جماعه. لان انا ما اعرفش كل واحده فيكم عندها مشكله ايه في جسمها. الحمد لله انا عندي مشاكل برضو في جسمي، بس المشاكل دي حاليا. زمان الحمد لله ما كانش فيا حاجه، ايام ما كنت باخده ما كانش فيا اي حاجه. انا حاليا مش باخد اي حاجه الحمد لله، لان انا راضيه عن شكلي وراضيه عن جسمي وراضيه عن كل حاجه الحمد لله الحمد لله. الترايكاتين يا جماعه فاتح شهيه، هو اساسه بيعالج حاجات تانية، بس احنا بنستخدمه كفاتح شهية بعد الاكل، او تقريبا انا كنت باخده تقريبا يا جماعة بتاخدي تقريبا بتاخدي قبل الاكل عشان يفتح شهيتك على الاكل. انا كنت باخده من فترة كبيرة، من حوالي 2 سنين، بس حاليا انا مش باخد اي حاجة الحمد لله. بتاخدي واحدة قرص كل يوم قبل الاكل. ويا جماعه الناس اللي بتخرج كتير، الناس اللي وراها مشاوير، الناس اللي بتسوق، الناس الحامل، الناس اللي بترضع، الناس حاجات كتير قوي، والناس اللي عندها مشكله، بلاش يا جماعه تاخدوا التجربه دي. انا بتكلم دلوقتي مع الناس الحمد لله اللي صحتهم كويسه، مش بيستخدموا علاج كتير. او لو انت بتاخدي علاج ممكن تسالي الدكتور الخاص بيكي، تساليه ان انت لو عايزه تجربي الترايكاتين كفاتح شهيه متاح ليكي ولا لا. بصراحه يا جماعه فرق معايا قوي والله والله والله، نتيجته معايا كانت خطيره وزود وزني. انا كنت متابعه على الميزان، كان الفتره اللي انا استخدمت فيها كان مزود وزني قوي. انا حاليا انا موقفاه تماما. انا من اخر مره ما اخدتش عندي دول، وسعره يا جماعه موجود في كل الصيدليات طبعا، وسعره في متناول الجميع والله. سعره تقريبا 7 جنيه 10 جنيه 20 حاجه كده، يعني هو مش هيزيد عن كده خالص. فان شاء الله يا جماعه كلكم يا جماعه تبقوا مقلوظين كده وبنات امارات، وتبقوا احلى بنات في الدنيا كلها، واشوفكم كده سعداء ومبسوطين راضيين عن نفسكم. واهم حاجه الثقه بالنفس يا جماعه، الثقه بالنفس دي بقى تخليكي ملكه والله وسط اي حد. فانا بنصحكم تجربوه. طبعا يجربوا، اللي ما عندوش مشكله يجربوا، واللي الحمد لله ما عندهاش مشكله تجربوا عادي، ما تاخدش علاج تجربوا. بكرر مره واثنين وثلاثه عشان انا مش عاوزه حد يحصل له حاجه بسببي او كده. انا بنصحكم يا جماعه مره واثنين وعشرة عشان تاخدوا بالكم، تاخدوا حذركم. وهو تحفه معايا، كان خطير معايا الحمد لله، وما كانش ليه اي اعراض جانبيه معايا. هو مكتوب في الروشته اعراض جانبيه كتير قوي ليه، بس الحمد لله وكان كويس قوي معايا. وانا ما اخدتش منه غير
كان فاتح شهيه جدا معايا، وكان بينيمني كتير. وده بس اللي انا كنت ملاحظاه منه بصراحه، ده اللي انا كنت ملاحظاه منه. بس اي اعراض تانية مكتوب كتير عنه، اعراض كتير جانبيه، بس انا بقول لكم تجربتي ان انا الحمد لله ما حصليش منه حاجه غير كل خير والله العظيم. وانا لما حد حتى من قرايبي بيسالني وبيقول لي اخد ايه ان انا عاوز ازيد او كده، اقول له لا بلاش حاجه يا جماعه فيها كورتيزون، الله يبارك لكم. لو انتوا بتحبوا نفسكم وبتخافوا على نفسكم بلاش حاجه فيها كورتيزون، واتجهوا لحاجه تكون فاتح شهيه. ممكن في فواتح شهيه طبعا غير الترايكاتين، بس انا بحكي لكم حاجه انا جربتها، وانا حاجه انا واثقه منها بصراحه. بكرر تاني يا جماعه، تاخدوه ان شاء الله باذن الله. لو انتوا عندكم مشكله اتجهوا لوصف طبيب، لازم ضروري لازم الموضوع ده طبعا. لو الحمد لله كويسين ممكن تاخدوه انتوا قرص كل يوم قبل الغدا، مره واحده بس في اليوم. وطول النهار بقى تبقي بتتوبي وعاوزه تنامي. ما هو يا جماعه الاكل والنوم ده اكتر حاجه بتتخن في الحياه، ولازم معاه اكل. كل يا جماعه واتبسطوا، انتوا واخدين ايه من الدنيا يعني انا بستغرب والله على الناس اللي بتقول انها مش بتزيد. كلوا يا جماعه والله الدنيا جميله، كلوا. ولو عندكم مشكله ممكن انتوا تاخدوه ما ياثرش مع حد. لو انت يبقى انت بقى عندك مشكله، يبقى انت لازم تروحي تعملي تحاليلك وتطمني على نفسك وتشوفي انت عندك ايه وتعالجيه وترجعي تاخديه. كلكم يا جماعه هتبقوا زي الفل ان شاء الله. بحبكم يا جماعه، واتمنى اكون فدتكم. وانا برضو هوريه لكم وهقول لكم شويه كلام كده في الروشته مكتوبين عنه. واتمنى ان انا اكون عند حسن ظنكم والله العظيم، وانا بقدم لكم اللي انا اقدر عليه والله. كازين اهو يا جماعه، ده شكله اللي حابب يجيبه، ودي العبوه بتاعته. هو مش غالي خالص يا جماعه، وباكد تاني وتالت وعاشر، هو استخدامه الاساسي في الحساسيه، في اللي عنده حاجه مشكله في الجهاز التنفس بتاعه، في حاجات زي كده يا جماعه. وانا برجح ان انتوا تسالوا لو عندكم مشكله، تسالوا الطبيب، تسالوا الصيدلي، تسالوا اي حد يكون بيفهم اكتر. وطبعا الناس اللي داخلين على جواز، الناس الحامل، الناس اللي بتاخد علاج، اللي عندهم تعب ما ينفعش يجربوه طبعا. وهو يا جماعه زي ما قلت لكم مكتوب في الروشته اهو معايا ان هو طبعا نفس الكلام، نفس فكره الكلام اللي انا قلته. فيديو النهارده يكون خفيف ولطيف وجميل على قلوبكم، واشوفوا كده كلكم يا رب يا رب يا رب مكلبظين واحلى البنات وراضيين يا جماعه عن شكلكم ونفسكم، وكل حاجه في حياتكم تبقى تمام. وما تنسوش اللايك، ما تنسوش كلكم طبعا تنوروني في الكومنتات وقولوا رايكم في الفيديو. ولو في اي مشكله تانية معاكم احكوا لي، ادوني افكار، لان في حاجات كتير انا ببقى ناسياها. فيدوني وادولي افكار وقولوا لي ايه رايكم في الفيديو، وشجعوني بكومنت حلو، وابعتوا لكل اصحابكم، فيدوا كل الناس يا جماعه بالفيديو. ومره تانية شكرا، واتمنى اكون فدتكم يا جماعه. بحبكم ومع السلامه.